وقلت ما عندك تربيه. يجوز هو يريد مصلحتك، يحكي عليك، ما بيها شيء. مصطفى، شنو يريد مصلحتي؟ جاب طار ابوي وجاب طاري ومستبل مو زين، يقدر يجيني بتفاهم، مو هيك يحكي. امشي، انا حتى ما ناخذ الكوفي، امشي البيت. لك وين فلوسي؟ انا مالي علاقة، انا قلت لك تجيبني اليوم ابوي الشيخ، اذا ما اكون العل والديكم، تمام؟ لك يا دين، قلت لك انا. لك يا سكران جاي يكفر سيوفي. هذا حمودي بن حجي حسن، وابوه ذاك يوم عليه رسميات. خلينا نروح اصوره. لا لا، سوينا مشكله طلابه. اسكت بلا كلام. استريح عمي، استريح عمي، تفضل، ايش عندك جاي؟